راني معاك، راني معاك. عندنا هذا، عندنا نعاله ثاني شابه صيوفي. هاي هادي عندك ماضه خفيفة ما شاء الله. هاي هادي عندنا هكا في الباج. غير تاع رمضان هذه، غير تاع رمضان. هذه غير تاع رمضان وتاع الصيف. هاي تحسب كاع ماكش لابس. عندك في ال noir تاعها عندنا ال marron ثاني. موضة اللي عجبك ولا capture d'écran. ال saumon هذه هي. لعل وعزكم على موجود ولا ساعات اللي نجيبوها لك. ايوا عندك ال saumon كلير. ما شاء الله. سيما بدرو، سيما سيما 55000. 55 بدرو. عطيني موديل الزوج تاعها اللي شوية غالي عليها موراه باش نكونوا متفاهمين. نوريهم différence باش يعرفوا باش نكونوا متفاهمين. عندنا هذا راك تشوف كي داير، هذا يجي خيوطه هنايا يجي رقيق. غير الخيط. عندنا هذا يجي غليظ. راك ما شاء الله. هنا يجي غليظ، يجي la différence راها باينة، راها باينة بزاف كاع. ما في la semelle باينة. عندك هذا يجي شوية طالع هنايا، يجي الثاني هذا شباب. هذا الموديل الزوج عندنا هكا في ال saumon ماشي غالي عليه بزاف، غير تما الاخر 55 هذا 65. c'est bon. هاي زادوا لكم شوية كتان شوية من كذا من هيك. طاقيولي طاقيولي طاقيولي. صحة فطوركم، صحة رمضانكم. عطيني les couleurs. عندنا هكا في الباش. اي ثاني بدرو كاين واحد les promotions في الحجاب يستناو في ال live تاع الليل. هي نديرو لكم عشية ان شاء الله، استناو في ال live عشية. المهم نقولها لهم بدرو، غادي نخبرهم الاسدال تاع 140 راه داير 120000. هي ها سيدي. والحجاب تاع الطبقات اللي كان داير 290 راه داير 250. والحجاب خليني نكمل لك، والحجاب اللي كان داير 290 تاع طبقه واحدة راه داير 240. هي ها سيدي. دوك عطيناكم ملخص الدرس. هذه هي الملخص، عطيناكم المغزى direct. هذه كما قلنا هذه 65000 بدرو. زيدني les affaires. زيدك les affaires.